Hi guys، نهاركم كي داير؟ السلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. معكم خوله. الا كنتو اول مرة كتشوفوني، مرحبا بكم في القناة نتاعي. تخيلوا معايا اليوم اخر نهار في رمضان. عرفتوا راه دغيا داز، والله دغيا داز رمضان وغدا العيد، donc عيد مبارك سعيد. ما عرفتش امتى غادي نحط هذا الفيديو، ما عرفتش غادي نحطو غدا ولا حتى من بعد، نحطو غدا ولا بعدو، ما عرفتش. المهم تندير ليه المونتاج. تخيلوا معايا كنصور فيديوهات وكنعجز انني ندير المونتاج وما كنحطهمش، داكشي علاش ما بقيتش كنبوستي بزاف وراه شحال ما بوستي شي فيديوهات. ما علينا، فيديو اليوم غادي ندويو وفي نفس الوقت غنديرو make up. Donc ال make up اللي غنديرو ما غاديش يكون شي make up مهم، ما عرفتش، انا ما عندي حتى شي فكرة في بالي انا make up غادي ندير، ولكن غادي تشوفوا معايا، فهمتوا؟ وغادي ندويو في نفس الوقت، سندردش كثيرا وغادي هادشي اللي كاين. Donc خليكم مع الفيديو. Donc البنات غادي نتلقاو، كاين المراية قبالتي، غادي نكون يا اما كنشوف فيها يا اما كنشوف هاد المراية اللي عندي هنايا. Donc فهمتوا؟ يعني الا مشيت في الكاميرا وشفت فيكم عرفوني راه كنشوف المراية. ما علينا البنات، اول حاجة غادي نديرها هي هاد CeraVe، هاد المرطب نتاع CeraVe. البنات قلنا بلي غادي ندويو في بزاف ديال المواضيع، ومن بين هاد المواضيع هي الثقة في النفس. غادي نشوف هكا باش ندير. عرفتوا البنات، هاد المرطب صراحة زوين، والله الا غير خذوه. كشفت بزاف ديال البنات كيشكروه وكذا، صافي وانا ناخذو. صافي فاش خديتو عجبني صراحه، كي hydrater la peau مزيان. نشوف هاد المراية من الاحسن. قلنا البنات من المواضيع اللي غندويو فيهم اليوم غادي ندويو في الثقة في النفس، حيت كنشوف بزاف ديال البنات ما تيقنش في راسهم وما ما كيعرفوش كيفاش كيلقاو بزاف ديال الصعوبات في الحياه، ما كيعرفوش يواجهوا بزاف ديال التحديات في الحياه. الثقة في النفس واحد الحاجة اللي مهمة بزاف، اللي ما كنتيش ثقة في نفسك غتخسري بزاف ديال الفرص، ما غاديش تقدري تحققي دوك الاهداف ديالك اللي باغا توصلي ليهم. Donc داكشي علاش غادي ندويو في هادشي اليوم. الا كنتي واحد الانسانة ما تيقاش في راسك، فراه ما غاديش تقدري انك تاخدي قرارات بوحدك وغادي تبقاي متبعة الاراء ديال الناس. Donc انت ما غاديش يكون عندك راي، تبقاي غير تابعه الناس، شوفي داكشي اللي قالوا الناس وداكشي اللي داروا الناس هما اللي غادي تديري نتيا وتبقاي غادا معاهم. Donc داكشي علاش خصك تكوني ثقة في راسك، واحد البنيته اموره فرفوشه، اموره فرفوشه ثقة في راسها. غادي نقول لكم كيفاش تولي ثقة في راسك. اول حاجة يا البنات، غادي نشوف هاد المرايه، مع صغيرة ديرونجاتني. اليوم كاين الصهد بزاف في مراكش. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، انا ساكنة دابا في مراكش. كنت دوزت الايام الاولى في ديال رمضان، دوزتها مشيت لدارنا، مشيت دوزتها في دارنا في الداخلة. Donc دابا انا كاينه في مراكش. صراحة فاش مشيت دوزت ديك الايام الاولى في الداخله، ملي رجعت جاتني صعيبة اني ندوز رمضان بوحدي، تولفت ندوزهم مع العائلة وكذا، وكانت اجواء زوينة. خصوصا رمضان، صراحة رمضان هو العائله. انا ما دوزتش مع رمضان، رمضان اللي ما دوزتوش مع العائلة رمضان ما والو، والله العظيم. كنت باغا ندير écran solaire ولكن ما غاديش نديرها حيت اولا انا خارجه فين غندير ال make up سالي الفيديو غادي نحيدو. صافي غادي ندير غير سميتو، غير درت غير مرطب، ما غاديش ندير écran solaire كيف قلت لكم. وغادي ندير هاد concealer تاع Fit Me، صراحة زوين حتى هو. كوني تيقه في راسك، اول حاجة هي تامني براسك، خصك تامني بالقدرات نتاعك. هاد الشيء البنات خصكم تخدموا عليه، زعما ماشي نتيا حاطه واحد الاهداف وكذا ومامنه براسك وداكشي، ولكن غير جالسة وكتسناي. راه خصك تخدمي، خصك ديري شي حركه. كيف قلنا خصك تكوني امنه بالقدرات نتاعك، باش هكا فاش تامني بالقدرات نتاعك غادي تنوضي تحركي، وفاش غادي تنوضي تحركي غادي ديري بزاف تاع الحوايج، ودوك الحوايج غيزيدوك ثقة في راسك، تقولي صافي انا راه انا ملي قديت ندير هادشي، donc انا واحد الانسان اللي ثقة في راسي. وثاني حاجة ان الثقة في النفس ما يمكنش تجي ما بين ليل ونهار، فهمتي؟ ما يمكنش تقولي انايا صافي غدا في الصباح غادي نفيق ثقة في راسي وهي هذيك مزيان. لا، كتجي ثقة نهار مع نهار مع نهار، صافي كتولي ثقة في راسك. واغلبيه كتشوفهم دابا تايقين في راسهم تيكونوا وقعوا لهم شي حوايج في الماضي، تيكونوا يا اما دازوهم بزاف تاع الصعوبات، بزاف ديال التحديات، وقعوا لهم بزاف تاع المشاكل في حياتهم، وداك الشيء هو اللي خلاهم قوى لهم الشخصية ديالهم، فهمتوا البنات؟ كيف قلنا خصك تامني براسك وتامني بالقدرات نتاعك. درت concealer هنا بزاف ولكن ماشي مشكل، اصلا ما غاديش ندير fond de teint، ما بقيتش كنديرو البنات، ما عرفت لك كيجيني ثقيل على البشرة. خصك تطوري من راسك، خصك تعلمي شي حوايج جداد، تعلمي مهارات جداد، سواء من الكتب، سواء من الانترنت، سواء من التجارب ديال الحياه، من n'importe quelle chose. شفت واحد البنت كدير، شفتها كدير concealer، كدير ليه هكا وكدير ليه هكا وهكا. كيف خصها ديك البنات يقول لك ما دايرة والو، دايرة غير concealer، وهي concealer دايرة لوجهك. ديري في البلاصة ال fond de teint تقول لك ما دايرة والو، دايرة غير concealer. كما البنات خصكم تواجهوا الخوف نتاعكم. كيفاش تواجهوا الخوف نتاعكم؟ كنلقى مثلا غير في القسم، غادي ناخذ beauty blender اخر، هذه صغيره. كنشوف مثلا غير في القسم شكون عارفه الجواب، عارفه تجاوبي كذا. الاستاذ كيسول شي سؤال، فاش كيسول الاستاذ شي سؤال، انت شنو كتبقاي هكا حل الاستاذ كيسول مثلا، انت عارفه الجواب ولكن ما كتجاوبيش. علاش؟ فرضا جاوبت وكان الجواب خطا، فرضا الاستاذ قال لي كذا قمعني ولا شي حاجه، فرضا كذا. كتجي وحده اخرى في بلاصتك كتجاوب وكيصدق زيدها النقاط وانت كتبقاي مصدومه. donc لا، واجهي الخوف نتاعك وجاوبي، ومن بعد كاع الا جاوبتي خطا شنو غادي يوقع؟ نهاية العالم؟ ما غادي يوقع والو. donc هكا اليوم غدا، اليوم غدا، هكا كتقد تزيد الثقة ديالك في النفس. دابا غادي ندير هاد palette نتاع Essence، غادي نديرها للعينيه. تخيلوا معايا البنات، كنت شريت، يلا شريت مؤخرا ديك One Step، صافي شريتها مزيانه، صراحة شريتها مزيانه، صايبت بها شي جوج مرات هكاك، صايبت بها جوج مرات. ناخذ هاد المراية الاخرى الصغيرة من الاحسن. صايبت بها جوج مرات، البارح كنصايب بها هكاك، صافي كنشوف الدخان خارج منها، والله الا تخلات. ما عرفتش واش نتوما شريتوها وقع لكم نفس ال plan اللي وقع ليا ولا لا. صراحة هذا بحال bronzer. زوينة هاد ال palette البنات، غير خذوها حتى هي زوينة هاد ال palette تاع Essence. غادي ندير في عيني هنا وكندير حتى هنا شوية هنايا في جبهتي. صافي البنات، قلت لكم عرفتي راه خرج من هاد الدخان، ما كملتش حتى شعري، ما صايبتوش مزيان. صافي تخلات، قلت عندك كيتفاجر عليا. ما عرفتش حتى انا، غير انا اللي توقع لي داك المشكل. حاجة اخرى، هاد الكلمة ديال حاجة اخرى تنقولها بزاف، ولكن ما علينا. اهتموا بالمظهر ديالكم البنات. كيفاش المظهر ديالكم؟ ما كان فاش كنقصد المظهر ما تنقول لكمش خصوصا بالنسبة للحوايج وداكشي، تنقول لكمش لبسوا حوايج غاليين. كتقولوا كاين شي بنات يقول لك انا ما عنديش الفلوس باش نشري حوايج غاليين وكذا. ماشي ضروري تلبسي حوايج غاليين، راه لبسي، يكفي انك تلبسي حوايج يكونوا اللي سميتو نقيين هكا مرتبين. تلبسوش كثرة الالوان وكثرة، حاولوا تلبسوا داكشي simple كذا. كنفيق في الصباح كنمشي la fac، البنات لابسين شي حوايج وناري، تخيلي دايرة الميك اب على الصباح، ضاربه داك ال rouge à lèvres وكذا والحالة ولبست شي حوايج وهكا بزاف. والله انا بصح نفقع بزاف. ما علينا البنات، غندير حتى هنايا شويه، كثرت هنا بزاف. ما عرفتش الكاميرا ديال الايفون كتبين لي كلشي صفر. انا البنات راه ما كنعرفش ندير ميك اب مزيان، غير بلا ما بانت لكم شي حاجة ماشي هي هادي. اعتنوا بالمظهر ديالكم وبالنظافه الشخصية ديالكم، تكون ريحتكم زوينه، نقيين، قادين شعركم هكا هكا، كتحسوا براسكم تايقين في راسكم، فهمتوا؟ غادي ندير هاد مورد ديال الخدود. صافي، حاولوا انكم الحوايج اللي تلبسوهم، خصوصا البنات اللي تيقراو في المدرسة ولا في la fac، حاولوا تلبسوا داكشي simple، الوان هادئه. واو شحال كثرت، عرفتي هادي ديما كتقولب، كندير شوية كيولي بزاف. فاش دويت البنات وقلت لكم اعتنيوا براسكم، فانا ما قصدتش غير المظهر ديالكم بوحدو. كندير هدف، ديما كندير هدف في عيني هنايا كيعجبني، وبعد المرات كندير حتى الكحول، ما عرفتش غندير الكحول ولا لا العينية، واقيلا غادي نديرو. المهم غادي نشوف. قلت لكم البنات ما قصدتش غير المظهر والنظافة الشخصية، فاعتنيوا بنفسكم راه ما كيعنيش غير داك المظهر الخارجي اللي كيشوفوه الناس، راه كيعني حتى الصحة ديالكم. اعتنيوا بنفسكم، داكشي الداخل ديالكم، الصحة الجسدية، ديروا sport. ما عندكمش امكانيات انكم تمشيو la salle، sport غير في الدار، تلقوا فيديو تاع يوتيوب، دخلوا اليوتيوب، ها عينيا، دخلوا اليوتيوب كيف قلت لكم، غادي تشوفوا بنات كيديروا sport هكا، غديروا بحالهم وصافي. شوف صافي هكا غادي وحتى من ناحية الماكلة، حاولوا انكم تنقصوا من الماكلة تاع الزنقة، ما تبقاوش تاكلوا بزاف تاع الماكلة ديال الزنقة. حيت تخيلوا معايا واحد النهاريات كنت كليت واحد طاكوس وشربت معاه، خديت حتى واحد العصير. تخيلي فاش كليت داكشي وخرج، عرفتي بقيت كضرني كرشي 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 بزاف، كضرني لواحد الدرجة ما يمكنش. عاد تما في ديك اللحظة جاني تسمم ولا وقع ليا، صافي. ديك البلاصة صراحة ما بقيتش كناكل منها، وتما كنت الزنقة نقص منها شويه، ما بقيتش كيف شحال هادي كناكل بزاف. الاغلبية كنطيب غير في الدار. مزيان البنات، جيزو شفتوا عيني داكشي غادي كيبان. دابا غادي ندير الكحول البنات. اصعب مرحلة بالنسبة لي هي الكحول، كيعصبني ما كان. donc غادي نشوف ليه وغادي نديرو. تخيلوا، عرفتي شحال الساعة دابا البنات؟ دابا راه 11. يلا فطرت قبيله، فطرت، ما غاديش نكثر بزاف. فطرت قبيله، صافي، قال لي راسي نوض ندير فيديو، علاش لا؟ الا عجبكم بحال هاد النوع ديال الفيديوهات ندردش ندويو فيهم وكذا، قولها لي، علاش لا؟ صراحة عجبني الحال هكا ندويو، في نفس الوقت ندير معكم ميكاب. هادشي زوين اختي، هادشي زوين اختي. كنت ناوية صراحه، قلت ندير غير في تيك توك فيديو قصير هكاك، reel في تيك توك، فيديو في تيك توك، قلت غادي يجي حسن دغيا دغيا، وما غاديش قلت من احسن اللهم ندير فيديو هكاك ندوي معاكم. donc البنات، دابا غادي ندويو في حاجة اخرى. دوينا في الثقة في النفس، قلنا كيفاش تكوني واحد الانسانة ثقة في راسك. اول حاجة خصك تثقي في القدرات تاعك، تثقي في نفسك، زعما تثقي انك راه قاده ولا انك راه غادي تقدري ديري داكشي وتوصلي لداكشي اللي باغا انك توصلي ليه. وثاني حاجة اللي هي واحد الحاجة نسيت ما قلتهاش، واللي هي اهم حاجه، هما الناس اللي دايرين بيكم، خصوصا الصحابات البنات، الصحابات اختي. كنت كندير الكحول، دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير الماسكارا. دابا عندي هذه هي اللي كندير، كنت كندير ديك الخطرة عرفتوها، هي اللي كنت كندير. دابا ما بقيتش كنديرها، وليت كندير هذه اللي عجبتني اكثر. قلت لكم البنات، اهم حاجة واللي هي واحد الحاجة نسيتها هي الصحابات. الصحابات، حاولوا انكم ما تدوروش بكم دوك الصحابات السلبيين، و نقدروا نقولوا مثلا ما تدوروش بكم الناس عائلتكم نتوما كتكونوا كابرين معاهم وداك الشيء، donc عائلتكم ممكن لكم تبدلوهم، ولكن صحاباتكم ودوك الناس اللي ما قرابش لكم بزاف راه يمكن لكم تبدلوهم، ويمكن لكم ساعات تبدلوا هذه القضيه. نعطيكم ابسط المثال، فاش كتكوني خارجه انت وصاحبتك وداك الشيء، مده ما تلاقيتوش، فاش تلاقيتو: او ضعافيتي، او ما كي وليتي هكا، او هادي او هادي، صافي كتنقص لك، كتخليك تشكي في راسك، تقولي ياك ما بيا شي حاجه، انا راك ما فهمتش هاد القضية في البنات. donc ما تكونش، حاولوا انكم ما تكونش نيتكم سيئه تجاه الناس. الاخرى غادي ندويو فيها البنات اللي هي les relations. عرفتي هذا الموضوع كيضحكني والله. تخيلوا معايا كتلقاي وحده عندها 17 عام، 16 عام، 18 عام، صاحبه مع واحد عنده 19 عام ولا 18 ولا 20، هو باقي ما دار حتى شي حاجه، باقي ما عارف والو في الحياه، هي ما عارفه والو في الحياه، وجالسين كيبنيو احلام في لا لا احلام. البنات كون شوية شوية البنات، انتي واحد الانسانة باقا صغيره، يلا عندك 18، 17، 19 كاع، 20 كاع، 16، ديها في قرايتك اختي. واحد الانسان ما غاديش تزوجي به، علاش غادي تصاحبي معاه؟ اول حاجة كديري واحد العلاقه، ديك العلاقة كتكون في الحرام. ثاني حاجه، داكشي لا يرضي لا الله لا حتى شي حد، وكوني اكيدة داك الشخص اللي كتكوني معاه راه ما عمرك غادي تكملي معاه، حيتاش الافكار ديال بنادم فاش كيكبر وكينضج ماشي هما الافكار ديال واحد عنده 25 عام، 26 عام، ماشي هي الافكار عند واحد عنده 18 عام. donc بنات، بلا ما تضيعوا وقتكم في داكشي، حاولوا انكم في ديك الفترة انكم تستغلوها، دوزوا الوقت مع عائلتكم، دوزوا الوقت مع الاصدقاء نتاعكم، تقراو وتعلموا شي حاجة جديده. راه فاش غيوصل داك الوقيته ديال انكم ديروا واحد ال relation وتزوجوا، راه غادي توصل ديك الوقيته. donc بلا ما تضيعوا الوقت ديالكم في هذا الشيء. هذا هو الراي ديالي انايا في هذا الشيء. دابا غادي ندير سميتو ال highlight في عينيا، وراه غادي ندير هاد ال highlight هذا. ما عرفتش شنو نديرو، ماشي ديك اللعيبة نديرو بهادي وقيله، صافي نديرو بهادي، ماشي مشكل. قلت لكم حاجة اخرى البنات، كيفاش تفرضي الاحترام ديالك، كيفاش الناس يحترموك ويعطيك قيمه. اولا كيف قلت لكم في الاول، هو انك خصك تكوني ثقة في راسك باش الناس حتى هما. قدروك يعطوك قيمه. كيف ما نتيا عاطيه راسك قيمه، راه هكا الناس غيعطيوك قيمه. وفاش تكوني جالسة في واحد المجمع فيه بنات ولا فيه، المهم في اي حاجه، واحد المجمع جالس نتوما ناس، حاولي انك ما تدويش بزاف، حاولي تسمعي اكثر من انك تدوي، حيت الا دويتي بزاف في الاخر غادي تقولي غير شي حاجة ماشي تاليه وصافي. باش هكا الناس كي يحترموك. وديري حدود ما بينك وبين الناس، ما تبقايش تستري بنادم بزاف اللي جاي يدوي معاك، اللي جاي كذا، فهمتي؟ فاش كديري حدود بينك وبين الناس هكا كتفرضي الاحترام ديالك، هكا الناس كيحترموك وكيعطيوك قيمة وكتكوني نتيا تايقه في راسك. هكا دابا غادي ندير powder نتاع، فين هي؟ ويلي، هاي قبالتي، هاي قبالتي، انا تنقلب عليها البنات. نشوف الكاميرا، صافي ماشي مشكل. نسيت واحد الحاجه، صافي بلاش، كنت غنبغي ندير واحد الحاجه. ما عرفتش هاد الفيديو واش غيجي طويل ولا لا، كنتمنى ما يجيش طويل بزاف. غادي نحاول فاش البنات تكونوا كثرتوا هاد سميتو، بلا ما تعاودوا تمسحوا داكشي، تقدروا انكم بكل بساطة ديروا هذا فوقو وهكا غادي ينقاص، فهمتوا؟ شي حاجة ناسيها ما عرفتش شنو هي. مزيان هكا صافي. غادي ندير شوية هاد contour. ما عرفتش وين هاد ال palette كنديرها حتى نيفي وعيني، نيفي من هنا هكا شوية هنا، صافي نديرها شوية دابا مزيان صافي. قلت لكم البنات، oh my God، دابا غادي حجباني غير غادي ما غادي ندير لهم والو، غير غادي نمشطهم وصافي. حجباني نمشطهم غير هكا. بالنسبة لحجباني كنقادهم صراحة غير راسي، ولكن ما كنقش منهم بزاف، ما عرفتش ما كيعجبنيش يكونوا دايرين. دابا بقى ليا شنو؟ بقى ليا فمي. غادي ندير فينا هو، ها هو. كنا فاش كنا كندويو البنات، نسيت كاع فاش كنا كندويو كيفاش سميتو، قلنا كيفاش تثقي في راسك. دوينا في هذا الموضوع. زوينة البنات هذا والله الا زوين، باش نقاد الجلسة باش نقاد على خاطري. لكن هاد الميكاب صراحة ماشي over عاوتاني وماشي هكا، فهمتوا؟ دغيا دغيا ما فيش، يعني تقدر اي واحد ساهل زعما، ما فيش بزاف. انا فاش كنكون ندير الميكاب ما كنكونش عندي الفكرة ديال الميكاب اللي ندير، فاش كنبقى غادي ندير اول حاجة داكشي الاساسي كنديرو، من بعد شفتو تنبقى نقول نزيد هادي نزيد هادي نزيد هادي. بالنسبة للناس اللي عندهم القراية عندهم الباك، الله يسهل عليكم يا ربي. حاولوا انكم ما تستري هذيك، المهم هذيك ما ستريسيوش. يا ربي، حاولوا انكم ما تستري. نعاود نقولها البنات صافي، ما بقيتش بينا نعاود نقولها. خدموا بشوية عليكم على خاطركم، الباك راه غير فهمتي، غير مرحلة، غير واحد الدرجة، ديك الدرجة الاولى اللي كتدخلكم واحد العالم. والحياة ورا الباك البنات راه vraiment مختلفة بزاف. ورا الباك تقدي تمشي تسكني بوحدك بعيدة على داركم، القراية ورا الباك ماشي هي القراية في الباك، يكون داكشي مختلف بزاف وداكشي تكون شوية مدير. ولكن دابا اول حاجة كيف قلت لك ركزوا على نديرها في صبعي هكا، غادي ندير شوية من هذا، غندير هذا البنات كيدار حتى شفتوا البنات بحال خرج شوية داكشي من هنايا، ولكن غادي نقادو ما تخافوش. نشوف كلينيكس قادو هادشي. واه حبيت اخصي الميك اب، حبيت اخصي. غادي ندير هكا. صافي وقيله اشنو غادي ندير؟ نزيد حتى هذا تاع بيلو هذا. شفتي شحال كيجي زوين؟ حبيت اختي. نسيت highlight ما درتش هنايا، ما درتش في نيفي، درت غير شويه. دابا في الضوء غنبان لكم، غندير غير شوية هنا. هذا هو الميك اب ديالنا. كان داكشي، كنتمنى يكون عجبكم الميك اب، عجبكم الفيديو، دردشنا دوينا. الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات نبقى ندير منهم بزاف بزاف بزاف. كي قلت لكم البنات، اعتنيوا بالنفس ديالكم، في المظهر ديالكم. فاش كديروا ميك اب، فاش كديروا هكا، كتزيدكم واحد الثقة في النفس، كتزيدكم واحد الثقة في النفس، كتبدل النفسية ديالكم. هذا فاش تكونوا مثلا جالسين هكاك صافي شوية بديتو كتكتئبوا كذا، نوضي نوضي تحركي، نوضي ديري موسيقى، ديري ميك اب، ديري هكا، ديري شي حركة باش هكا ما تبقايش غير جالسة في بلاصتك صافي. المهم ديري شي حركة. هادشي اللي كذا البنات، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. يعني امتى ندير هاد الفيديو؟ ندير قلت كلمة ديال الفيديو بزاف، قلت انا متاكدة، ولكن من بعد ومن بعد. المهم guys نقول لكم بسلامه، نتلاقاو في فيديو جاي. Bye، تنحبكم انا، bye.